اتعشيت ايه النهارده؟ اتعشيت كباب. اتعشيت كباب. يعني عم تحبوا البرنامج. انا فتحت خبركم شوية خبريات حلوة. يوبرني ربكم ويوبرني قلبكم يا احلى شي بالكون كله. اول شي في لقاءات تلفزيونية جاي، انا صار لي فترة بعد عن الاعلام، لانه كنت بحاجة هيك شوية سلام داخلي، واقعد مع نفسي شوي وحضر لكم موسيقى. بس قريبا في شوية لقاءات تلفزيونية ويعني شوية لقاءات حلوة لنحكي معكم. اشتقت لكم كتير. تاني شي الأعمال قربت تجهز. حبيبي يا يحيى، أكيد أكيد ذكرتك، أنت زلمة مبدع وفنان، أكيد أنا متذكرك. الألبوم يفترض إنه إن شاء الله إذا رست الهدنة وراء الوضع الإقليمي، يعني إن شاء الله نحن بنكفي بمشروع الألبوم تبعنا. ومنظبط الأمور. ليش حاسس حالي طالع هلا على التي في عم حكيكم؟ بدي حاسس اني مشتاق لكم جدا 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 كثيرا. كيف ميمي ولادها عسل، ولادها كبروا صاروا كتير مناح. امتى بدك تتجوز؟ okay sorry على الانترنت. امتى بدي اتجوز؟ والله انا عبالي اتجوز اكتر منكم، اكتر ما عبالكم تجوزوني، يعني جا بالي اتجوز. ان شاء الله هيك الله يكتب لنا النصيب والخير والصحة والمستقبل الكبير يا رب. بوجودكم مانا عتلانين هم المستقبل، بس تجي بنت الحلال نتجوز وما في فعاليات. كتير اشتقنا لك والله، انا اللي كتير اشتقت لكم. طمنوا علي، شو معك لنقبل فيك؟ معي السمعة الطيبة، ومو كتير سمعة طيبة كمان، نص سمعة طيبة. أنا صوتي حلو، وأنا صوتي حلو، تشرفنا. ماركو، وين يا حارة، وين يا تالا، شو الأخبار يا عسل يا عسولين؟ أوقات بتتبايخ أنت، بس بنحبك شوي. ميرسي وبرني ربك. ب The Voice يعني صراحة كنت عم جرب قدر الإمكان إنه كون أنا مثل ما أفتح معكم live، مثل ما بكون على طبيعتي كون هنيك على طبيعتي يعني والحمد لله نجح المشروع وحبيته وانبسطت، وإن شاء الله اللي جاي أكبر وأكبر وأحلى يا رب. هيك الله يكتب لنا النجاح فيه يا رب. أنا واثق فيه، مجهز أعمال حلوة كتير. والباقي عليكم، مو مالي أكل همكم، ما بينخاف عليكم انتو. طمنا عنك عسل. حدا باعه بحربة بس برشها شوي. انت cute، merci. وانت cute. شو رايك بالتسريب اللي عم يصير؟ ينبسطوا، تعودت. الغدارين كتار بهالحياة، شو بدنا نعمل؟ الغدارين بهالحياة كتار يا توبروني، وبدنا نتعود. بس ما بيأثر يعني، لأنه يعني حقيقة الأعمال ما بتشبه اللي تسرب، هي أجمل من هيك بكتير صراحة. اللي محضر لكم اياه شوي مختلف عن اللي وصلكم. عازمك على كوسة بلبن، موافق؟ والله بشيل كوسة بلبن، بشيل. مش حال النت هيك. تعالوا نشغل جورج وسوف. أبو وديع، أبو وديع. إيه شو تذكرت أيام تركيا، ميت نسوي الجمعة، مش الحال. عم تحكينا من الداحة؟ لا والله شفت الغسالة هيك واقفة شوي ما عم تعمل شي، فتحت live منها. حكيت معي من غير ما تحكي معي، يا عيون عند الناس ما خلت وعي. لك حبيبي يا مجنط، برني قلبك، عم يشلوا عليك والله. تعود عليهم، متعود عليهم، صارلهم 4 سنين لاحقيني، ما طلع من انفهم شي. كل ماله الله عم بيزيدني حب الناس ونجاح، الحمد لله رب العالمين. يحكوا اللي بدهم اياه ويشلوا على اللي بدهم اياه. إنه قلبي حجر يا مملعب بشر. غني أغاني بصوتك فوق صوت أبو وديع ما بيتغنى. في ناس تسمعهم وما بتقلدهم، في ناس خلقوا بهالحياة بس لنسمعهم، ما بيتقلدوا ولا بيتكرروا، مثل سلطان الطرب أبو وديع، طول عمره يا رب. عمان ناطرتك والله بدها، والله عنا حفلة بعمان إن شاء الله، هيك إذا الله كملها معنا حتكون كتير حلوة. قول صاير بتحبنا ونحن مكسرين الدنيا. بعترف، بعترف انكم كسرتوا الدنيا وفزتوا مثل العادة. بكلام مش منتظر. يا حبيبي يا مجند ان شاء الله. ليش شعرك منكوش؟ ما كل عمره منكوش، ما تعودتوا عليه بعدكم. انا هذا الفنان اللي بيظبط شعراته بيظبط اموره انه يلا هو طالع يشوف العالم، ما كتير بحب. انا على طبيعتي هيك، مثل ما قاعد بالبيت افتح معكم، واذا حدا باعه بحربة يعطيني يعني اتكرم علينا. عشق قلبه ابتلى. حمادات مصر اللي مكسرين الدنيا صراحة، جمهور مصر فوق المتوقع. قبرني ربكم شو بحبكم، وإن شاء الله هيك بالصيفية عنا حفلة بالقاهرة تكسر الدنيا يا رب. حبيت اطلع عليكم وأقول لكم اني بحبكم كثير، احسن ما اكتب لكم اياها على ال channel. لكم هون انا كثير بحبكم وكثير ممنون لوجودكم، والله يقدرني يعوضكم عن الدعم اللي بتعطوني اياه. شايف دعمكم وشايف محبتكم اللي من سنين بتعطوني اياها ومن سنين ما وقفت، الله يديم علي يا رب. وجاي كتير مفاجآت حلوة، واشياء مجهزة بترفع الراس، بترفع اسم البلد ان شاء الله، وبتشبه جيلنا وبتشبهني. انتبهوا على حالكم كتير، انتبهوا على حالكم وحبوا بعض. لك حبيبي يا عيساوي، يوبرني ربك، وصلوا لي وادعوا لي دايما. المهم خلال كم يوم بينطرح ان شاء الله، اذا كل شي كان صحي وعلى القد هيك والظروف كتير مناسبة وسعيدة، بننزل اول عمل ان شاء الله لهي السنة، ان شاء الله تحبوه. عمل ببجي، يعني ما كان عمل رسمي وكان اعلان اكتر، بس الحمد لله 230 الف فيديو على تيك توك وملايين وملايين للاستماع على يوتيوب، بفضل رب العالمين ومحبتكم. وان شاء الله يعني اول الرقص حنجلة مثل ما بيقولوا، بعدنا باولتنا. يلي جاي احلى واحلى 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 ان شاء الله، ان شاء الله، ان شاء الله. بحبكم كتير، انتبهوا حالكم، باي يا حلوين.